وصل اليوم قرار المحكمة، وانا احب ابشرك بما انه انت اتفه الموجودين بالعراق. والله بسبب فيديوهاتك خربت جيل كامل، وتستحق بكل جدارة، تستحق الاعدام. بس لك طلب واحد قبل اعدامك. سيدي، انا طلبي اريد glass مي، ما تعدموني الا اخلصه كله. جيبوا له مي. لهالدرجة انت تافه؟ اخذوه عدموه. سيدي، اليوم اللجنة ما تقعد، الاثنين تقعد. اخذوه ذبوه بالسجن. سيدي، السجن متروس، وين اوديه؟ وديه ذبه يم شموسة. لا، جيبوا شموسة يمي وهو ودوه بالسجن. حاضر سيدي.